بشو شردت حبيبي؟ ولا شي، عم فكر. مزبوط، في شغلات كتير مرقنا فيهن أنا وياك، بس بما إنه اجينا وطلعنا لهون خلينا ننبسط بوقتنا ونقضي هالفترة كلها حب. بعدين أصلاً بهالوقت أنت محتاج لهالشي. مو قدران غير إنه فكر. شوف، عندك حق، بس بالرغم من كل هديك الصعوبات أهالينا وقفوا معنا، هاد فاجأني كتير منهم. تعرف أنا مو مصدقة اللي عملوه، يعني حتى بالأحلام ما كنت فكر إني أعيش معك هاليوم. بس أنا ما عندي غير حلم واحد يا ناريمان. هلأ كيف بدنا نركب هي؟ صار لك شي؟ فخرية، شو الموضوع؟ لسه كل ما مرق موتور من هون بدك تنهبلي معه؟ شبك، ليش هيك عم تحاكيني؟ شو فيها إذا اطلعت بالموتور شوي؟ فخرية، شو ما عجبتك البسكليت؟ لا، شو هي ما عجبتني، بالعكس كتير حلوة هالبسكليت. ايه يلا اطلعي سوقي. ناريمان انتي بتركبي معي. في وحدة زيادة. اجا صاحبها ليكو. بدك تطلعي مشوار من غيري ما؟ والله ما حبيتها منك. اجيت علاء؟ لا لسه. انت طلبت منه يجي؟ طبعا هذا رفيقي. يلا علاء، اترك الموتور واطلع على البسكليت، وانتي تمسكي منيح مشان ما توقعي. Aşkta kayıpları, ah ne ayıpları gördük ikimiz. Yaşadık hem kara kışları hem de baharları biz, biz. Bir kelebeğin ömrüne sığdı bu yalan eksik hikayemiz. Ödedi suçtan ağır ne cezaları kalplerimiz. Aşkta kayıpları, ah ne ayıpları gördük ikimiz. Yaşadık hem kara kışları hem de baharları biz, biz. Bir kelebeğin ömrüne sığdı bu yalan eksik hikayemiz. Ödedi suçtan ağır ne cezaları kalplerimiz. Yoruyor bu hayat, bizi deniyor bazen. Kendini koruyamazsın incinmekten. Sana gitme diyemem, beni anla değişemem. Bir ömür seni beklerim ben yine de, yine de. Aşkta kayıpları, ah ne ayıpları gördük ikimiz. Yaşadık hem kara kışları hem de baharları biz, biz. Bir kelebeğin ömrüne sığdı bu yalan eksik hikayemiz. Ödedi suçtan ağır ne cezaları kalplerimiz. Aşkta kayıpları, ah ne ayıpları gördük ikimiz. Yaşadık hem kara kışları hem de baharları biz, biz. Bir kelebeğin ömrüne sığdı bu yalan eksik hikayemiz. Ödedi suçtan ağır ne cezaları kalplerimiz. Aşkta kayıpları, ah ne ayıpları gördük ikimiz. Yaşadık hem kara kışları hem de baharları biz. Bir kelebeğin ömrüne sığdı bu yalan eksik hikayemiz. Ödedi suçtan ağır ne cezaları kalplerimiz. ناريمان، هالرحلة هي كأنه عم تعملوا شهر عسل قبل ما تتجوزوا. وحسب قوانين البحر القبطان بيبارككم. ايه مو معقول، لأنه أولاً نحن مانا بالبحر، نحن ببحيرة، وثانياً هون نحن ما في عنا قبطان بنوب. بقدر أعمل قبطان أنا، خالي عنده قارب صغير وبيعلمني عليه، بعدين من الصبح وأنا عم جدف صرت قبطان وزيادة هلأ. أنا رح أحكي شغلة، يمكن ما في قبطان يباركنا، ويمكن يصير شيء أنا وأنت ما نقدر نتزوج، بس بحضور رفقاتنا هدول الحلوين والمخلصين إلنا بوعدك إنه أعشقك لآخر يوم بعمري. يلا ماجد رد على هالحكي الحلو. الآنسة ناريمان سولماز، بدي هلأ أوعدك إني أحبك طول عمري. بدي أعلمكم أنا حبيب وحبيبة، وصار فيك تبوسها. يلا. عمتي على التليفون. ألو نعم. ناريمان، ليش لهلأ؟ ليش ما اجيتوا؟ جايين فورا. ها طيب اسمعي، طبخت أكل طيب، تعوا بسرعة قبل ما يبرد، ما طيب بارد. طيب تكرمي، جايين فورا. المفروض نرجع على البيت ماجد.